اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حياكم الله وأسعد الله أوقاتكم بكل خير حبيباتي، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، ويلقاكم الفيديو تاع اليوم في أحسن الأحوال، انتم أحبابكم واللي عزاز عليكم. ان شاء الله وليداتكم يكونوا جوزوا العطلة وجوزتوا نتوما مع وليداتكم العطلة بخير وعلى خير. ان شاء الله لقيتوا والديكم كامل بخير، عائلتكم، لمتكم. اللي والديها حيين نقول ربي يطول في عمرهم، واللي متوفين نقول ربي يرحمهم ويجعلهم من اهل الجنة ان شاء الله. كما راكم تشوفوا الفيديو تاع اليوم متنوع، فيه وصفه تاع كسره محشيه. هنا درت كيله تاع سميد مع ربع كيله تاع فرينه. انا خرجت لي هذه الكيله زوج خبزات، بصح كيما نعرفوا الكسرة محشيه تكون كما نقولوا تقنع، شتو الفطر يعني يقنع بزاف. هادو زوج خبزات تعشينا كامل، يعني العائلة تاعي كامل تعشينا بها وكما نقولوا بالشبعه. هنا كما قلت لكم درت كيله هذه حوالي بول تاع شوربة ونص ولا ربع كيله تاع فرينه. درت هكاك الملح، يعني هي ميزانيتو ما ديروا حوالي ملعقة صغيرة تاع ملح. هنا راني نبسس في السميد تاعي بالزيت، دخلت هذاك الزيت مليح، ما كثرتش الزيت بزاف. نبسس هذاك السميد كامل في الزيت والفرينه، خلطهم مليح، ومن بعد نبدا نرش في الماء كيما راكم تشوفوا غير بالعقل. هنا راني مسرعت لكم الفيديو، ما حبيت نقص والو هكذا باش البنات اللي راهم يتعلموا، كاينين بزاف صغارات يشوفوا القناة تاعي. يعني نحب نخلي الفيديو كيما راه بالتفصيل. هنا شوفوا راني ندخل في الماء غير بالعقل، كل مرة نرش غير شوية. هنا النوعية تاع السميد رطب كما راكم تشوفوا، يعني نطم فيها ونسيي ندلكها شوية ماشي بزاف، ومن بعد نطمها في sachet ولا papier film ونخليها ترتاح بيد ما وجدت الحشو. يعني من اسهل ما يكون الكسرة محشيه. انا كما قال لك سلكت الحاصلين، كما نحير واش ندير، ولا كما نقولوا نكرهم المراقي والتغماس، ندير هكا ساندويشات، ندير كسره محشيه، ندير حاجة خفيفة. هنايا شوفوا واش درت حبه بصل صغيرة، تاني نص حبه فلفل حلو، وخلطتهم هكا. درت شوية زيت حوالي 3 مغارف تاع ماكله، ونخليهم يتقلاو مليح على خاطرهم. زدت لهم شوية فلفل كحل. الحشو دائما نقول لكم خياتي وحباباتي انه اختياري، كل وحده ومقدورها، كل وحده واش عندها في الدار. انا des fois نديرها غير بالبصل وطوماط تاع طوماطيش تاع ال boîte، يعني بلا ما ندير تاع الحب. des fois كي يكون كاين تاع الحب ندير، كي ما تكونش كاينه هذيك طوماطيش تاع الحب ندير بصل وطوماطيش تاع ال boîte وشوية فلفل كحل، وتجي تشكشوك هذيك بزاف بنينه. كما نقولوا يعني كل واحد والمقدور تاعو، كمال الجود من الموجود. هنايا كما راكم تشوفوا درت حوالي ملعقة صغيرة طماطم مصبره، ودرت فلفل كحل. تاني كل التوابل دائما نقول لكم اختيارية، كل واحد يدير على حساب الرغبة تاعو. ما تحبيش فلفل كحل ما ديريش. هنا درت حوالي حبه طوماطيش، كانت عندي حبه طوماطيش شوية كبيرة، رحيتها كما راكم تشوفوا. شوفوا الطوماطيش تاع اللي تجي في الفصل تاع الشتاء، كي ترحوها تولي بيضة، من بعد تبدا طيب تولي حمراء. هنايا رحت كما راكم تشوفوا نوجد العجينة تاعي. هنا نقصت النار، خليت التكتوكه تاعي طيب على نار قليله، باش كما نقولوا البصل هذاك ولا طرشي يطيب غير في الماء تاع الطوماطيش والماء تاع البصل، يعني بلا ما نزيدوا الماء، نخلوها هكاك الخضرة هذيك طيب في ماها. تحبوا تضيفوا زروديه، نقولوا تحبوا تسكرفتوا زروديه، قلت لكم الحشو اختياري، كل وحده تتفنن في المطبخ تاعها. قسمتها هنا 4 كويرات، زوج يكونوا شوية كبار وزوج يكونوا شوية صغار على الاخرين، يعني وحده باش نحلو نديرو فيها الحشو، وحده باش نغلقوا بها. هنا كما راكم تشوفوا عندي شوية اجبان متنوعة، يعني شوية كومونبر، وعندي هذا الفرماج تاني تعطلي بزاف بنين يا البنات النوعية هذه. كما راكم تشوفوا يعني كنت فتحت الخبزة الاولى ولا البوله تاع العجين الاولى، ومن بعد نزيد نوجد الثانية هكا، ومن بعد باش نروح ندير الحشو. ولازم تحطي كاش عفسه تعاوني بها روحك باش يعني كما نقولوا تحطي هذيك ولا ترمي الخبزة تاعك فوق الطاجين، خاصة اذا كنتي يعني مبتدئة وما تعرفيش يعني تهبي باش ترفدي الخبزة تاعك، ديري على papier cuisson ولا على هذوك باش يعيطوا لهم الحطبات المدورين هذوك تاع الكسرة اللي يعني يطيبوا عليهم الكسرة، هذوك بزاف ساهلين. pratiques يعاونوك باش ترفدي بهم. هنا كما راكم تشوفوا درت شكشوكه تاعي، درت تانيك فرماج تاع القطعة، وقطعت شوية هذيك الكمية تاع الكومبير، يعني قسمتها لزوج مرات. ودرت تانيك جبن مبشور، درت هذاك تاع فايز، من داك نشري هذاك الاحمر تاع ذوق الشيدار، من داك نجيب تاع فايز، يعني تاع فايز تانيك بنين. هنا من بعد كي بعد ما نكمل نغلق بهذه الطريقة، نقرص العجينة مليح، ومن بعد نزيد نعاود نسقمها. هنا كنت يعني رميت الخبزة الاولى طابت، وال deuxième بدلت فيها شوية، سبق درت هذاك الفرماج تاع الطلي، ومن بعد درت عليه التشكشوكه. كما قلت لكم هذاك الفرماج بزاف بنين. هنا هذيك الخبزة الاولى كشاي طابت، هنا بعد ما قلبتها، ومن بعد عاودت وليت للخبزه الثانية، زدت ثاني غلقتها بنفس الطريقة. وهنا هذه هي الكسرة المحشيه تاعنا، جات بزاف بنينه وخفيفة، يعني كما نقولوا مغذيه وتشبع، كما نعرفوا الفطير يقنع. وهنا كل واحد واش حب يدير لداخل، يعني الاضافات كل واحد واش يضيف لها. تحبوا ديروا تانيك في العجين في نفسه، تقدروا ديروا سانوج، ديروا كما نقولوا هذوك الاعشاب العطريه، كل واحد واش حب يدير. شوفوا جات ما شاء الله راهي سخونة، تحبوا تانيك الحار تضيفوا الحار. ومن الكسرة المحشيه نروحوا للتحويسه اللي خرجتها مع وليداتي ومولا بيتي يعطيه الصحة. يعني نهار الاخراني تاع العطلة دينا الدراري لحديقه التجارب، حديقة الحامه. ماشي على دجاجنا. سبحان الخالق، سبحان الله. هنا كنا في حديقة الحيوانات، كشافوا السبع، النمر الابيض، هذاك كما قلت لهم انا شاروخان الانواع الطيور. دخلنا من الجهة التحتانيه تاع الحامه، يعني ندخلوا مباشرة في حديقة الحيوانات. واللي يروحوا بالطوموبيل كاين عند الدخلة تانيك parking تما تاني كبير واسع. طيب او ياكل وسيم، شتو ها جا واحد اخر كبير، هاولي مسكين علاه هرب. سبحان الله تقشي كيف هرب ويشم شتو صاير يشم قبل ما ياكل. انا عجبني بزاف هذا الشادي والطاووس، يا سبحان الله كيفاش كان يدير. كيما الشادي هذاك تعطولو الماكلة قبل ما ياكلها يشمها مليح، يخزر فيها مليح باش ياكلها. كان واحد الولد كان رافد حبه هكا زروديه، هبلو باش عطاها له، حتى ولا يقولوا له لا لا حرام عليك، عطالو بركة ما تطمع فيه. يعني كاينين بزاف حيوانات ناقصين، ما نعرف لا بدلوهم ولا ماتوا ولا كيما الدب لقيناه ما كاش. كانوا كاينين حيوانات واحد اخرين، يعني ما قدرتش كما نصورهم تلمو الغاشي بزاف، يعني ما شاء الله. عليك صغار يديروهم وحدهم. ماما. سبحان الله كيف تحريشه. اوه حكمته في واحد المنظر. شوفوا هنا سبحان الله تقوشي راه فاهم بلي رانا نصوروا فيه كيفاش كان يدور les positions اللي يديرهم. كما قلت لكم يعني هنا بزاف عجبني هذا كيفاش كان يدير، يا سبحان الله سبحان المبدع المصور، يعني كيفاش كان الحركات اللي يديرها on dirait عروسه راهي تتصدر، كيفاش كان يفتح في الريش تاعو ويعاود يغلقو، يعني كامل اللي كانوا تما كامل جاو يشوفوه. سبحان الله يعني قاعدة غير واحد في ربي، يعني كيفاش كان يدير on dirait راه فاهم وعارف بلي رانا نصورو فيه. من بعد منا رحنا تانيك من جهة مخلف مقابلين بعضهم، كاين هنا تمساح تاع النيل كما راكم تشوفوا، تمساح صغير قال لي صاحب لاكوست. ومن بعد نرزنا على هذه l'aquarium كبيرة ما قدرتش نصورها كامل parce que كان الناس واقفين قدامها، وكانوا تانيك حيوانات واحد اخرين كما قلت لكم، يعني الغاشي ما قدرتش نصور. هنا تانيك دايرين هذوك الخيمات، كل خيمة واش تبيع. كيما هذه الخيمة عنده كل ما يتعلق بالنحاس، سواء الاكسسوارات تاع الدار ولا الاكسسوارات اللي نلبسوهم، يعني عنده بزاف فايز شابين. هنا حبسنا شوية، شرينا شوية nougat بزاف بنينه يا البنات. علاش عجبتني؟ ماشي حلوة ما تقهمش. شوفوا لي هادو شحال شابين، بزاف هايلين، surtout راهو جاي قريب ان شاء الله يناير، ان شاء الله يدخل علينا عام خير وعلى كامل الامة المسلمة ان شاء الله. كان هذا هو الفيديو تاعنا، ان شاء الله ينال اعجابكم. اذا كنتوا اول مرة تدخلوا القناة نقول لكم مرحبا بكم في العائلة تاعنا، ما تنساوش تفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد، وتشاركوا في القناة وتبارطاجيو الفيديو اذا عجبكم، وتخلوا لي j'aime بطبيعة الحال محفز، وكل كلمة طيبة ان شاء الله في ميزان حسناتكم. في النهاية نقول لكم تهلاو لي في رواحتكم، ودمتم في رعاية الله وحفظه.